تحياتي لكل اللي بيشوفونا واللي لسه هيشوفونا واللي بيتفاعلوا معانا واللي لسه هيتفاعلوا معانا، وأنا أسماء معاكم في نور وأسماء. بستنى كل تعليقاتكم وآرائكم وأسئلتكم وطلباتكم، ده بيخليني أعرفكم أكتر وكمان بيعرفكم بينا أكتر، بيخلي حبل التواصل بيننا وبينكم دايما واصل. هقدم لكم النهاردة وصفة غير تقليدية وسهلة وبسيطة. لو حابين بقى نغير من وصفات البطاطس التقليدية فهتبقى هي دي الوصفة. فطيرة بطاطس مميزة جدا، تنفع عشاء تنفع غدا سريع، وأحب أعملها ساندوتشات بتبقى حلوة قوي وهتعجبكم. تعالوا نشوف ازاي الطريقة والخطوات. أول حاجة معانا فلفل ألوان، هنقطعه بالحجم اللي انتم شايفينه ده، ويعني دول حوالي نص قرن فلفل أحمر وزيه أصفر وزيه أخضر. حابين بقى نزود كمية الفلفل عن كده نزودها، وممكن كمان نضيف لها فلفل حراق لو عايزينها مشطشطة شوية، ولو عايزين نستبدل الفلفل الرومي بالفلفل البلدي العادي الصغير بيبقى طعمه أحلى. يعني أنا دايما أفضل طعم الفلفل العادي الصغير ده أكتر من الفلفل الرومي في الطعم، وطبعا انتم هتستخدموا اللي انتم حابينه. في طاسة نضيف كمية الفلفل ونرش عليها رشة من الملح، وتلات أربع معالق من الزيت، وندبله على نار وسط. بالنسبة للبطاطس معانا 9 حبات من البطاطس، حجمهم يعني نقول وسط شوية. هنبشرهم في الكبة أو بالمبشرة أو بأي حاجة متوفرة عندنا. دي بقى كمية البطاطس بعد ما بشرناها. عايزين نزودها عن كده أو نقللها، ده بقى هيرجع لحجم الفطيرة اللي انتوا عايزينها. عايزينها كبيرة عايزينها صغيرة. هنتبلها بقى بمعلقة صغيرة من الملح والبابريكا والفلفل، نحطهم على البطاطس ونقلبها كويس لحد ما البطاطس كلها تتغلف بالتوابل. كده هي بقى أصبحت جاهزة. ده بقى بقسماط، وده إضافة اختيارية، يعني أنا أحيانا بعملها بالبقسماط وأحيانا تانية بعملها من غيره خالص، والحقيقة بيفرق في الطعم. يعني بالبقسماط بيبقى لها طعمها ومن غيره بيبقى ليها طعم تاني خالص. في طاسة، وأهم حاجة تكون الطاسة غير لاصقة علشان البطاطس طبعا فيها نشا ما تلزقش في الطاسة أو الحاجة اللي أنا هسوي فيها. هنضيف لها معلقتين أو 3 من الزيت بحيث كلها تتغلف بالزيت. نضيف بقى البقسماط، ممكن نضيف البقسماط من ناحية وناحية لا، يعني ممكن اضيف البطاطس الاول من غير بقسماط، وبعدها بقى لما اجي اقلبها بقى من الناحية التانية اضيف لها رشة البقسماط، فبيبقى ناحية عليها بقسماط كده على الوش والناحية التانية لا. شايفين بقى كمية المية اللي نزلت من البطاطس دي؟ مش بناخدها، بناخد بس البطاطس، فهناخد نص الكمية ونوزعها في الطاسة كويس. انا علشان بشرها في الكبة فبيبقى فيه رقائق من البطاطس في الاخر، بستخدمها مش برميها لانها رقيقة في السمك فهتستوي معانا. بعد ما وزعنا نص الكمية بنضيف حشوة الفلفل، وده الفلفل بعد ما دبل نوزعه بقى على طبقة البطاطس كويس. وكل ما كانت حشوة الفلفل زيادة وكتيرة بتدي طعم حلو وتست حلو كده للفطيرة بتاعتنا. هنضيف بقى باقي كمية البطاطس ونوزعها برضو. نضغط بقى على البطاطس ونسويها كويس علشان شكلها يطلع حلو وكمان تطلع متماسكة أكتر بعد السوا. نضيف بقى في الآخر رشة من البقسماط على الوش. آخر حاجة بقى هنغطيها ونسويها على نار ما بين الوسط والهادي لحد ما تاخد لون حلو كده من تحت وتستوي معانا، ومش بتاخد وقت، يعني ربع ساعة كده ونقلبها على الناحية التانية. وفي نفس الطاسة نضيف حبة من الزيت ونرجعها الطاسة مرة تانية علشان تاخد لون من تحت. كده فطيرة البطاطس بقت جاهزة وأخدت لون من الناحيتين. بنقدمها بقى مع الكاتشب، نقدمها مع أي صوصات احنا بنحبها، نعملها سندوتشات، وزي ما قلت نضيف لها بقى أي صوصات احنا عايزينها أو بنفضلها. أنا هنا هضيف الكاتشب يبقى حلو قوي معاها، والأولاد عن تجربة بيحبوها قوي مع الكاتشب. أي حد دقها عندي حبها. وزي ما قلت في البداية تغيير من وصفات البطاطس المعتادة، وكمان جربوها بالبقسماط أو من غيره وشوفوا بقى هتحبوا مين أكتر. كده وصلنا لنهاية الوصفة، ولكن وصفاتنا اللي جاية مستمرة معاكم.
استنونا في وصفة جديدة في نوديو أسماء، وبالهنا.